تعال تعال. اوعى طالع، اوعى طالع. كمان شهد الان. مش المجازر. يلا يلا اوعى طالع. في حدا؟ مدينة إدلب تعيش أصعب أيامها. غارات روسية لا تكاد تهدأ على المدينة، إسعافات في كل مكان. كما نشاهد الآن شوارع إدلب، هذه هي الحالة اليوم في مدينة إدلب. غارات روسية تستهدف مساكن المدنيين، استهداف مباشر للمشفى الوطني في مدينة إدلب. أكثر من 20 غارة روسية من ليلة أمس حتى هذه اللحظة، أكثر من 30 شهيد، عشرات الجرحى من المدنيين. حالة هلع كبيرة في صفوف المدنيين بمدينة إدلب، حالة نزوح كبيرة أيضا في صفوف المدنيين من مدينة إدلب. غارات تستهدف فقط مساكن المدنيين. كما نشاهد الآن هذه هي اللحظات الأولى لاستهداف الطيران الروسي لهذه المنطقة. هناك جرحى كما يخبرنا فرق الدفاع المدني. الآن وصلنا إلى مكان الغارة، كما نشاهد حالة رعب في صفوف المدنيين. إذن كما شاهدنا الاستهداف المباشر في مساكن المدنيين، فرق الدفاع المدني والإسعاف لا تكاد تهدأ من إسعاف الجرحى في مدينة إدلب. حالة هلع كبيرة في صفوف المدنيين كما نشاهد. جرحى، أكثر من 4 جرحى في هذه المنطقة بعد وصول الدفاع المدني إلى هذه النقطة وفرق الإسعاف في مدينة إدلب. قرب قرب حمزة عزة. استهداف آخر الآن في مدينة إدلب. هذه هي الغارة العاشرة منذ صباح هذا اليوم على مدينة إدلب. تحت الأولاد. وين عم؟ الأولاد تحت. وين؟ حدا معه ضوء؟ ننزل يا شباب. وين الأولاد؟ ليش عندك؟ في حدا؟ هات هات واحد. في ولدين تحت، في ولدين تحت يا شباب عم يحكوا. يا اخي خلي طلع قضي الاولاد. ضويله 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 بالكاميرا. تعال تعال هاي ضوي. في ولدين. وين الولدين؟ عمي وين هون؟ هون كانوا. اطلع شو قرب قضي قرب. هون وانا ملاقي لون. ما في حدا بالبناء. ايوه بتقضوا. يا شيخ على الغبرة ما عم يضوي. قضية قضية هون شباب، هون هون تعالوا. ما عم يضوي على الغبرة، ما عم يضوي. وين ولدين؟ يا شباب. ما في ما في هون ما في شيء حجيب هاي الغرفة. في ولدين عم يقول في ولدين. طيب وين يا حجي؟ ها ضوينا. يا حجي ما في طوع. جوا جوا جوا. في 20/7/2016 قام نظام الأسد وأعوانه بشن عدة غارات على مدينة إدلب، على الأحياء السكنية والقطاعات الخدمية، أكثر من 15 غارة أدت إلى عشرات الجرحى وخروج مشفى الوطني عن الخدمة. وهنا نحن في المكان اللي نحن فيه هي الغارة على المشفى الوطني، وما زال القصف مستمر على مدينة إدلب، وفرق البحث والإنقاذ من الدفاع المدني تقوم بعملية إخلاء وإسعاف الجرحى وانتشال العالقين من تحت الأنقاض. طيب انتم كدفاع مدني عم تلحقوا تشيلوا الجرحى اللي من تحت الأنقاض، عم تلحقوا توصلوا لنقاط الضربة باللحظات الأولى لانتشال الجرحى؟ لا الحمد لله، يعني استنفار كامل 24 ساعة. هلا حاليا 35 شاب موجود بمحافظة إدلب، مخدم بسيارتين إسعاف، سيارتين بحث وإنقاذ، بالإضافة لسيارة إطفاء وتراكس موجود تدخل في حال حدوث أي ضربة أو حادثة. الحمد لله التغطية أكثر من 90% بالمحافظة، عشرات شهداء وعشرات الجرحى موجودين. هلا آخر غارة كانت هي هون على المشفى الوطني.